اللعابه اللي باقيين كيلعبوا دابا، هو بان خصو يجمع الفلوس، نهضروا نيشان، ما نبقاوش. لا يعني. بنادم خصو يجمع الفلوس، لانه في اي لحظة غيريح، في اي لحظة تقدر تجي فيه ضربه. هذا هو التفكير اللي كان عندي انايا، قدر في اي لحظة تجي ضربه خايبة اللي ما قدرش يعاود يلعب بها الكره. والامثلة راه دازوا بزاف. العام اللي لعبوا، ملي كيسالي العام كنجلس دير الحساب، كنقول انا هاد الفرقة كنت مسيني معاها ب 40، شحال من ماتش ربحت، ال salaire اللي كان عندي، كنشوف في البنك شحال عندي. الى انا غادي مزيان، كناكل شويه، كنخزن شويه، انا غادي. الا كان كيسالي العام عندي والو، ما عندي والو، كنعيط للدراري كيسلفوني باش كندوز الصيف، يعرف راسو بالاخر غيطلب. هذه ياخذها مني انا. والامثلة راه دازو كثيرة. راه كاين بعض المرات شي لعابه كيعيطوا لك، كاين اللي كتقدر تتعاون معاه، كاين اللي الله غالب ما كتقدرش، لان يعني الانسان تا هو عنده الظروف ديالو، كتاسف ليه. انا ما نبغيوش لعاب، راه كاينين اللعابه اللي كانوا كيشدوا salaire راه شوية، شدوا prime signature شوية، كنعرفهم انا والله العظيم الا جالسين دابا راه tranquille، جالسين دابا. كاين اللي عنده salaire fixe 20000 درهم، 25000 درهم، دار حويجات قلال وما كانش مسينيت بزاف، دازو كنعرفهم انا. كاين اللي كان مسيني ب 20 مليون، 25، دابا tranquille بوليداتو كيقراو privé، لابس، ساكن، جالس مزيان. ودازو كانوا كيشدوا 300، 400، ما عندهمش درهم دابا. الا ما جمعتيش الفلوس وما عرفتيش راسك فين غادي، وحتى اللي مجوج خصو يضبط الامور ديالو. ولكن احيانا اللاعب كيكون عنده الفلوس ما كيعرف ما يدير بها، يعني شكون غيوجهو مثلا؟ شكون يمشي يغرمها يعرف ما يدير بها. شوف. لا. شوف، اللاعب يوجه راسو. اللي ما كانش مدوز، اما اللي مدوز قهره وداز عليه الزمان كيعرف اش غيدير بالفلوس. والصحاب، l'entourage ديالك خصك تنقية، تعرف الصحاب شكون هما، هذوك الصحاب ديال يلا تخلص الطابله، يلا هنا، تا هو اللي كاين، تا هو اللي مزيان، راه ما كيدوموش. راه ملي كتزوج وكدير الدراري كيكثروا المصاريف، وكل واحد كيمشي كيدير ولادو. ديك الساعة درتي شي حاجة، ما درتي والو، شغلك هذاك. هادشي اللي نقول لهم، وكنطلب الله يسهل عليهم. تبارك الله عليك. الله يحفظك. الله يسهل.